قالت لها اذهبي وقولي لزينب ان امها على الباب يا يمه. شلون حال زينب ها بكربلاء وتذكرت امها الزهراء. تعالي يا ام حسن لي تعالي وشوف بكربلاء الصاير بحالي. ماكو لا ابوها ولا امها مولاتي زينب. ومن تسمع بام البنين صحيت يا الفواطم فكن الباب فكن الباب يما وتلقن شريكتنا بالمصاب. يا هي هاي يما البنين ونزل الاطياب يما راحوا لجبوا ل4 حساب بلبن ربا وزاجين الانساب. يما تعايش بالصاير بحالي يا يما. تدخل ام البنين تدرش الصيح والعذر منك يا مولاي يا صاحب الزمان. الصيح وولداه وحسينا. فاقد 4 أولاد ما نجدت عليهم نجدت على الحسين. وولداه وحسينا تتلقاها مولاتي زينب تقلها واخاه وعباسا. يما اجت ام البنين ودقت الباب وزينب واجفه والدمع سجاب يا يما. عليك العباس ابو فاضل الفاقد الفاقد بهاي الليله ها يهدي لها هاي الدمعه يقلها يا يما دمعتي للحسين لك لقبرك يا يما. اخ يا يما. اجت ام البنين ودقت الباب وزينب واجفه والدمع سجاب. صاحت قوما لها هنايا الاطياب وخل تتعاون ويانا ويا المصاب. سولفت الهجرة عليها في كربلاء يما ضربونا يما صعدونا عن نياق الهزيلة يما هذا صار بحالنا يا يما. شتمونا ويسرونا يا يما. لا حفظوا مقام رسول الله ولا علي ولا فاطمة ها يا يما. لكن ام البنين خجلانة. شايف شلون خجلانة تجي زينب تريد تنشدها بنيتي. عندي سؤال اسمع سؤال ام البنين ودمعتك بعينك. تقلها عن عباية صاحت سولف لي يما عن عباية صاحت سولف لي. اشترديني يا يما يما سولفي لي وفلو ما وفا وياكم واحكي لي. انا منين النوم يا يما يجي لي وظلت تسعر النار بدليلي. تقول هذا عباس قصر بالطفن وبعد يا يما وظل طول العمر يما زعلانة وياه.
زينب بس قل لي ابو فاضل السوى خو ما قصر وياكم. الله اكبر. يما هذا ابن الكبير الحلم القايا، يما ربيته وتعبت هواي انا برباه. يما شو تقولين ابو فاضل ضحى بجفوفه انطر حدون الحسين تقلها لانها تصيح يا يما ايش تقولين ترى العباس ضحى بروح الحسين يما يا يما. وعلى قلبه يوجعنا من نصيح يمه. عفت على النهر والراس نصين يما جفوفه مقطعه والسهم بالعين. اخوتي معدلين وخوش خوان والنعم والله والنعم منهم. اخوتي معدلين وخوش خوان هالفزعه يا يما وكلهم واحنا عفتهم نوم كلهم على التربان. لو يم الظهر ما ينكسر كان مرت فترة على ام البنين. ام البنين بنت لها 4 قبور يم الدار، تطلع لهم العصرية ها قبل الغروب وتقعد يمهم، لكن بنت تلة شوية بعيدة. اجوا عليها قالوا لها يا ام البنين انت هاي التلال المن مسويتهن ال4 وهذيك التلة البعيدة ها تقعدين دومك تطولين يمها تنوحين وتبكين. قالت لهم هاي التلال لأولاد ال4 العباس واخوته. زين وهاي التلة الكبيرة تقعدين وتطولين يمها يا ام البنين. قالت هاي لوليد الحسين تقله تمنيتك درت سالم للاوطان جابيك جرح ال4 يما لو ادري بحليب بهالوفا كان بعد ربيت لك يا حسين خوان. الله يعين قلبك يا ام البنين. يدخل عليها الامام زين العابدين يما شوف صحتك تعبانه، اشوفك هالايام ها حالك مو زين، شوفك ما مرتاحة يا يمه هواي تبكين على الحسين ومتأذية. تدري شو تقول له؟ تقول له يا يمه يا علي يا قرب وعدي يدفني يا يمه بدال ولدي. عم امه انا شيعتها ودفنتها بيدي وكل واحد امه متوفيه هو دفنها، لكن ام البنين شلون حالها؟ تقول له يا يمه يا علي وقرب وعدي ادفني يا يمه بدال ولدي ومن كربلة ترابات عندي شو تسوين بيهن يمه؟ انا خليهن يا يمه جوا خدي. ليش يا يمه؟ انا جوا خدي يمه اريد ان اضربك بوسط لحدي يا يمه. بعدها ام البنين تدق بابي وتدق بابك وابواب الحضور ها يا اهل يشيعها يا اهل يدفنها. تدري شو تقول؟ تقول ما عندي بنيه ولا ولد تدرون حتى من اموت علي يبجون. يما هنا نبكي عليك يا ام البنين ونذكر مصابك وفرقتك لاولادك والحسين. يما ما عندي ابنيه ولا ولد تدرون حتى من اموت عليها يبجون وجنازتي هم اللي يشيلون ولعد قبر يا يما يدفنون. الدهر اجرع مصايب راد مني